هذا شنو معناها محب، هذا شنو معناها مشجع، هذا شنو معناها عاشق لفريقه، هذا شنو معناها واحد من جمهور جماهير بلوزداد ضحى بحياته البارح في مباراة بلوزداد والزمالك في كأس الكونفدرالية، ضحى بحياته من اجل انجاح تيفو جمهور بلوزداد. اعمل abonner ل team باش ما يفوتك حتى شيء جديد من الكرة العربية والكرة العالمية، وما يفوتك حتى شيء من حكايات جماهير الكرة. البارح في مباراة بلوزداد والزمالك في ذهاب كأس الكونفدرالية، الدور نصف النهائي، جماهير بلوزداد كانت تحضر في الدخلة نتاعها التيفو اللي كان تيفو عالمي من فيلم Ghost Rider. التيفو هذا ما نجح كان بفضل واحد من الجماهير هذوما اللي ضحى بحياته، هبط من مدرج خلى روحه في الهواء باش ينجم المدرج اللوطاني يعطيه الدخله، يعطيه التيفو، باش هو طلعه للمدرج الفوقاني باش يطلع التيفو على كامل الملعب. المشجع هذايا ولا الالتراس هذايا ضحى بحياته من اجل انجاح التيفو، يعني السيد هذايا يفدي روحه للفريق نتاعو، وهذا هو الشغف، هذا هو التشجيع الصحيح، هذا هو ايش معناها التراس، هذا هو المحب الوفي لبلوزداد.